طيب هنقرأ شوية في التشريع أو في تاريخ التشريع. المبحث اللي هنقرأ فيه النهارده اللي هو تلقي الصحابة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يهمني الحقيقة شوية مسائل ذكرها الرجل مفصلة. هو بيتكلم في هذا الباب على أن الصحابة كانوا حريصين على حضور مجالس النبي صلى الله عليه وسلم. يذكر عن عمر: كنت أنا وجار لي من الأنصار من بني أمية بن زيد، وهي من عوالي المدينة. في عوالي المدينة دي قرية بعيدة عن المدينة، خارج بعيد المدينة. فأصحاب العوالي هم فيهم مشكلة كبيرة، ودول النبي صلى الله عليه وسلم قضى لهم في مسألة إذا جاء العيد في يوم الجمعة رخص لهم في أن يصلوا العيد ويذهبوا إلى بيوتهم يصلونها بكرا، لأنهم الناس دي كانت بتيجي من مسافة بعيدة. ودول يا جماعة اللي هم خارج حدود المدينة ربما سقطت من عليهم الجمعة، يعني يشترط في الجمعة وجود المدينة أو القرية، فدول في البوادي حول المدينة معدين. ودول الذي شرع من أجلهم غسل العيد من الليل، يعني بداية وقت الغسل بتاع الجمعة يكون إمتى؟ بعد العيد، ويزداد استحبابا كلما قرب من الرواحي إلى يا جماعة الجمعة. خلاص؟ إنما في العيد لا، يبدأ الغسل من نصف الليل علشان الجماعة تروح العوالي. يعني دول لو اغتسلوا بعد الفجر ونزلوا مش هيوصلوا المدينة، فشرع من أجلهم هذا الغسل من الليل عشان يدركوا صلاة العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر بيقول إن إحنا كان لي جار، كنا في العوالي وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينزل يوما وأنزل يوما، فإذا نزل جئته بخبر ذلك اليوم، وإذا نزل فعل مثل ذلك. طيب، وأحيانا ربما كان تحدث لواحد منهم مشكلة على طول بيأتي سريعا إلى المدينة يستفتي النبي صلى الله عليه وسلم. ده خبر عقبة بن الحارث البخاري تزوج بامرأة فأخبرته عجوز قد أرضعته أنها قد أرضعت امرأة، يعني كأنه جوز أخته في الرضاعة. فركب من ثوره وكان بمكة قاصدا المدينة حتى بلغ ووصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له النبي: وكيف وقد قيل؟ خلاص الآن والمرأة صدقت على ذلك، فكأنما أمره بفراق زوجته ففعل. إذا معنى ذلك إن الصحابة كانوا فاهمين جدا أن مصدر التشريع النبي، مصدر من مصادر التشريع. عندنا حديث بئر البضاعة، حديث ماء البحر، كل دي أمثلة لأن الصحابة كانوا يأتون إلى النبي يسألون، وكان النبي يجيب. النبي صلى الله عليه وسلم كان معهم في كل وقت، وكان يتخولهم الموعظة كما قال ابن مسعود حديث البخاري: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا الموعظة تلو الموعظة في الأيام كراهة السآمة عليه، يخشى أن يسأموا كثرة الحديث. عشان كده كان هناك من الصحابة من هم العلماء
كان الصحابة العلماء يسألوا حتى في وقت النبي صلى الله عليه وسلم. من هؤلاء من العلماء كان الخلفاء الأربعة عبد الله بن مسعود، ودول كان أكثر ملازمة للنبي صلى الله عليه وسلم. كانت النساء أيضا كان النبي أحيانا إذا سألته امرأة يعطيها لعائشة بتبين، كما في الحديث المرأة التي جاءت تسأل النبي عن التطهر من الحيض، فلما ذكر لها أن تتتبع أثر الدم فالمرأة مش فاهمة، فأعطاها إلى عائشة لتبين لها قول النبي خذي فرصة ممسكة فتوضئي بها. فرصة لقطعة ممسكة عليها مسك تجريها في فرجها مجرى الدم، دم الحيض، مكان دم الحيض. فقالت يا رسول الله كيف أتوضأ بها؟ فأعاد الكلام فلم تفهم، فأشار إلى عائشة فأخذتها وبينت لها أن تأخذ قطعة قطن نظيفة وتضعها في مكان الدم، فإذا خرجت بيضاء كان ذلك علامة الطهر، فتضع عليها بعد الغسل مسك ثم تطهر هذا المكان. وهنا في نقطة سمعت بحث من المسك في مواد تقتل مجموعة من البكتيريا التي تصاب بها المرأة بسبب دم الحيض، ولا يقوى على قتل كل هذه البكتيريات والميكروبات إلا المسك. فإن استخدمت المرأة أي حاجة ثانية قد تقتل وتنظف المكان، ولكن لا تقضي على كل هذه البكتيريا. بس المسك بقى مش المضروب ده اللي في السوق، يعني المسك الحقيقي. تكلم الرجل بعد ذلك عن حفظ القرآن وكيف كتب القرآن، وهذا يقرأ وهو طيب، ولكني أصل إلى مسألة وهو مبحث مهم جدا أقرأ بشيء من التفصيل. اجتهاد الصحابة في عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مهم، أنا أكتب عليه مهم. النبي كان يدرب أصحابه ويعطي لهم فرصة للافتاء، بس مش أي حاجة، مش أي حاجة. عشان كده أنكر على بعضهم عندما خرج بعض الناس في سفر فشج رجل، شج يعني فتح الدماغ، وقام محتلما فسأل أصحابه أن يجد له رخصة في أن يتيمم، قالوا لا وأنت تقوى على الماء، ففعل فدخل الماء في جرحه فمات. النبي غضب قتلوه قتله، قاعد يردد هذه ثلاث مرات، قتلوه قتله. ألا سأل الجاهل لم يقبل من الجاهل فتوى، ولكن قبل من الصحابة من بلغ درجة العلم الفتوى كما سنة. عندنا حديث وإن كان في سنته مقال معاذ عندما أرسله النبي إلى اليمن، وقال له النبي صلى الله عليه وسلم كيف تصنع إذا عرض لك القضاء؟ يبقى هنا بيقر على القضاء أن يكون قاضيا بأمره. قال أقضي بما في كتاب الله. قال فإن لم يكن في كتاب الله قال فبسنة رسول الله. فإن لم يكن في سنة رسول الله قال أجتهد رأيي ولا آلى. فضرب صلى الله عليه وسلم على صدره وقال الحمد لله الذي وفق رسول الله إلى ما يرضي رسول الله. الحديث ده طبعا الألباني ضعيف، ولكن المعنى إنما يكون في أن الصحابة منهم من وصل إلى درجات الاجتهاد وقبل النبي من ذلك. عندنا الحقيقة أمثلة كثيرة
علم النبي فيها باجتهاد الصحابة ورضوا، كما في حديث يوم الأحزاب. نقف عند الحديث شوية. النبي قال لأصحابه: لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة من عظيم. وخرج الصحابة فأدركتهم الصلاة وهم في الطريق، فافترقوا إلى فرقتين. الأولى قالوا: نلتزم الظاهر حديث نأخذ الظاهر ولا نعمل العقل. قال النبي: لا يصلين أحدكم إلا في بني قريظة، ولن نصلي العصر إلا في بني قريظة. دول ما صلوش وانفرقوا. الفريق الثاني قال: لا، إنما أراد منا أن نخرج مسرعين، وذلك حتى نجمع بين الأدلة، فقد أمرنا أن نصلي الصلاة في وقتها، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وعندما سئل النبي عن أفضل الأعمال قال: الصلاة به. يبقى إذن النبي لا يخالف النصوص التي سبقت، ولكن إنما قالها تحفيزا لنا أن نخرج مسرعين، مش كده يا جماعة؟ فأقاموا الصلاة والصلاة ثم جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعنف ولم يعاتب أحد. ولا قبول النبي صلى الله عليه وسلم بالاختلاف طالما أن النص يحتاج، طالما أن النص يحتاج. بس شرط أن يكون الرجل إيه؟ أن يكون من أهل العلم، ما ينفعش يكون أجتهد، هو لم يجمع أدوات الفجر. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم قال في القضاء: اثنان في النار وواحد في يا جماعة الجنة. لما جاء يتكلم عن الذي دخل النار، بعضهم قال النبي صلى الله عليه وسلم في بيان ذلك مع الحديث أنه جاهل الحق وأفتى بغيره، إذا عشان جاهل دخل النار بهذا الفعل. والثاني عرف الحق فأفتى بغيره برضه لهوى فدخل النار. أما الذي عرف الحق وأفتى به هو الذي دخل الجنة. يبقى معنى ذلك إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر، لأنه هنا اجتهد وهم من ذوات الاجتهاد من أصحاب الاجتهاد، عشان كده أجر على فعله. لما الجاهل دوت مصيبته. أيضا ذكر لنا بعض الفتاوى وبعض القضاء للإمام علي. تعالوا بنا نبني بعد كده نخلي بالنا. عرض على علي عندما ذهب إلى اليمن، عرضت عليه خصومة، اختصم ثلاثة في بلاد، كل واحد منهم قال هو ابنه، ولم يأتي واحد ببينه، محدش جاي بدليل خالص، ولكن الثلاثة ادعوا أن الولد له. ماذا فعل؟ فجعل عليه يخيرهم واحدا واحدا: أترضى أن يكون الولد لهذا؟ فأبوا. فقال: أنتم شركاء متشاكسون. فأقرع بينهم، عمل قرعة بينهم، فجعل الولد للذي خرجت له القرعة، وجعل عليه للرجلين الآخرين ثلثي الدين. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت نواجذ من قضاء علي. ودي مسألة نقف عندها شوية. النبي عرضت عليه مثل هذه المسألة، مشاكسة بين اثنين كل يدعي أن الولد له. عبد بن زمعة يقول الولد لأبي، سعد بن أبي وقاص يقول الولد لأخي، وسعد جاي الدليل قال إن الولد أكثر شبها بأخي. ده دليل على أن أباه أخي. وعبد بن زمعة معاه دليل تاني أن الجارية كانت تحت أبيه،
فبماذا حكم النبي؟ حكم بالأصل وقال الولد للفراش وللعاهر الحجر. الجارية دي كانت تحت مين؟ تحت زمعة، يبقى الولد ابني. أما ادعاء سعد على أخيه فمعنى ذلك جاء ذلك من زنا، فللإيه؟ للعاهر الإيه يا جماعة؟ كان أخوه مات في غزو من الغزوات. ثم نظرا للشبه قال لسودة احتجبي عنه، قال للسيدة سودة احتجبي عنه لمراعاة الشبه، إنما ليس لعلي إطلاقا بينة، مفيش بينة. تشاكسوا في الولد ولم يقدم واحد منهم دليل على أنه الولد له، فماذا فعل؟ عمل قرعة له، فخرجت على فلان فأعطاه الولد، ثم قسم دية الولد على 3. قال طيب أنا هقول إن الدية بتاعت الولد دي 100 ناقة مثلا أو 100,000. قال إن أنا هقسمها على 3. الذي أخذ الولد له التلت، ولكل واحد من الباقي ثلث، وألزم من أخذ الولد أن يدفع لكل واحد ثلث. بدأ التكييف الفقهي بتاع الإمام علي وقد أقر النبي ذلك فلا. أيضا كانت عندنا مسألة وبرضه خصومة شديدة جدا، إن عرضت على الإمام علي وهم في اليمن، كانوا جايبين أسد وحفرين له حفرة، والناس واقفة تتفرج على الأسد فتدافعوا، فوقع واحد وهو نازل خد واحد تاني معاه، بقوا 2، التاني خد واحد تاني، التالت خد واحد رابع، فوقع 4 عند الأسد فقتله. فكيف تحسب الدية؟ شوفوا بقى الإمام علي قال رفع ذلك إلى علي فقال للأول ربع الدية لأنه هلك فوقه 3، يبقى هنديله ربع الدين. وللثاني ثلث الإيه يا جماعة؟ دين، عشان هلك فوقه كام؟ 2. والثالث نصف الدين لأنه هلك فوقه 1. طب الرابع هي كام؟ يعني الأولاني لما وقع 3%، فاداله ربع. طب الثاني وقع في 2 بس، وهو يبقى الثالث اداله تلت، وبعدين الثالث وقع فيه 1 وهو يبقى 2 يبقى اداله النص. واما الاخير وقع ولم يقع معه احد فاعطاه دية كاملة. طب هذا القتل اسمه ايه؟ قال له اسمه قتل خطأ. والقتل الخطأ من يتحمل؟ العاقل، أهل الإيه؟ أهل القاتل يقسموا الدية عليهم ويدفعوها. عشان كده ثم جعل الدية على عاقلة من ازدحموا على رأس الزريبة بتاعت الأسد. جاب الناس اللي ازدحموا وقال فين أهاليكم؟ كل إيه؟ وقسم الدية بتاعتهم، واحد خد ربع، واحد خد نص، واحد خد تلت، واحد خد دية كاملة كده يا جماعة. وقال يبقى دول مثلا ديتين وكذا، فقسم على الناس على عاقلة من ازدحموا وأعطى كل واحد حقه. فرفع الأمر إلى النبي قال هو كما قال، رواه أحمد والبزار. أيضا مسألة من المسائل الاجتهادية حدثت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. خرج رجلان من الصحابة في سفر فحضر الصلاة وليس معهما ماء فتيمما صعيدا طيبا، تيمموا الاثنين تيمموا بالتراب، ثم وجد الماء
في الوقت، فأعاد أحدهما الوضوء للصلاة ولم يفعل الآخر، فلما جاءوا للنبي وذكروا قال للذي لم يعد أصبت السنة وأجزأتك صلاتك، وقال للذي توضأ وأعاد لك الأجر مرتين. أنا أقف عند المسألة. بصوا يا جماعة، مسألة بتقول لي لو أن الراجل تيمم فوجد الماء قبل أن يدخل في الصلاة فإن التيمم يكون باطل بالاتفاق. اتفقنا؟ أنا ما لقيتش مية بحثت عنها فلم أجد. لازم تبحث عنها يا جماعة. ما ينفعش أتيمم ما لقيتش مية، فتحت الحنفية ما لقيتش مية قلت حلو وبركة ورحت متيمم. التيمم ده ملوش لازمة. خلاص؟ طب أعمل إيه؟ ربنا قال فلم تجدوا ماء فتيمموا. الشرط أهو فلم تجدوا. وكيف أحكم على الماء بأنني لم أجد الماء؟ بالبحث. دور في شقتك، تدور عند جيرانك، تنزل المسجد، تشوف جنبك معاك قرشين تنزل تجيب لك ازازه ميه يجي تتوضى منها. مش كده؟ انما لو تيممت وصليت صلاتك باطله. خلي بالك، اذا كنت في سفر هتروح تدور يمين وشمال، تشوف في رحلك، في العربيه اللي معاك، مع الناس اصحابك، حد بيبيع مفيش، بصيت كده حواليك ما لقيتش، تبتدي تتيمم. واحد ما لقاش الميه خالص، طبعا ده بالنسبه لحاله فقد الماء. لما حاله المرض دي اللي مش قادر يستخدم الميه لمرضه مش هنقول له حاجه، نقول له تيمم يصلي. المهم يا جماعه، انا ما لقيتش الميه وقررت اتيمم. كملت وخرجت علشان اصلي، لقيت الميه. يبقى بالاتفاق التيمم ده حكمه ايه يا جماعه؟ باطل. الصوره الثانيه ان انا تيممت ودخلت الى الصلاه، ودخلت الى الايه؟ ووجدت الماء وانا اصلي. العلماء على قولين. المذهب عندكم ان هذه الصلاه تعد باطله وتخرج تتوضا وتصلي. عند الامام الشافعي لا، طالما شرعت في الصلاة بالتيمم حتى وإن وجدت الماء خلاص كمل صلاتك. الصورة الثالثة إن أنا بعد الانتهاء من الصلاة التي بالتيمم وجدت الماء، هل علي إن أنا أعود تاني وأتوضأ وأصلي؟ الإجابة لا، لأن الصلاة وقعت صحيحة، وأن الشارع هو الذي أعطاني هذا الحكم. فلم تجدوا ماء فتيمموا، وقد تيمم النبي وتيمم الأصحاب. إذا معنى ذلك أنه من تيمم فصلى ثم وجد الماء بعد الصلاة فإن الصلاة صحيحة وليس له أن يفعل. الصحابي أعاد قال له لك الأجر مرتين، ولكن النبي صوب الأول قال أصبت السنة وأجزأتك يعني إيه أجزأتك؟ سقطت من عملك، لا تطالب بها مرة أخرى. هم يا جماعة. أيضا حديث عمار عندما أجنب ولم يجد الماء ماذا فعل؟ رمز الرمز. قال فتمعكت في الصعيد وصليت. النبي صلى الله عليه وسلم بين الخطأ، قال له هذا خطأ، وقال له إنما يكفيك هكذا. وضرب النبي بكفيه الأرض ونفخ فيه ماء ثم مسح بهما وجهه وكفيه. حديث ده خطير يا جماعة، لأن مذهب عبد الله بن عمر في التيمم إنه يمسح كفيه
ويديه ووجهه. تيمم هيمسح وجهه ويمسح الكف المسح. ده مذهب مين؟ ابن عمر، وأخذ به الشافعي. وهناك بعض الروايات ولكنها لا تصح في هذا الأمر. وقالوا إن دي بدل، وبالتالي بدل فامسحوا بوجوهكم وأيديكم من يبقى الإيد زي ما فسرت في الوضوء إلى المرافق. ولكن هذا الحديث كان قاطع في المسألة. النبي صلى الله عليه وسلم إنما يكفيك هكذا، فضرب الأرض بكفيه ونفخ فيهما لتكفير التراب، ثم مسح بهما وجهه وكفيه، فكان ذلك بيانا للآية. لذلك أخذ بعض الشافعية هذا القول. طبعا ده مذهب الحنفية الحنابلة، وأيضا مذهب محقق الشافعية النووي والجميري وغيرهم ممن تكلم في المسألة. كفاية سيدنا؟ نعم. يجوز الواحد يكمل يصلي كفين بس، ليه كفين بس؟ لا صح، يضرب كده خلاص، هيضرب الأول وبعدين يكفف التراب أو ينفخ. وبعدين العلماء قالوا إيه التكفير؟ قالوا عندنا صورتين. الصورة الأولى إنه هيمسح بوجهه الجزء ده، يبقى التراب كده راح، يتبقى الايه؟ باطن الكف في تراب يمسح بالكف. ماشي يا جماعه؟ كده يبقى خلاص. يبقى ده اللي هيستخدم ضربه واحده. وبعضهم قال ضربتين، ضربه للوجه بقى والضربه الثانيه للايه؟ للكف. ما ينفعش كده زي الماشي يقول لا شوف بقى الناس هو قول الشافعي، قول الشافعيه وده المعتمد عند المتاخرين. ولكن عند المحققين أخذوا حديث عمار هذا وجعلوه دليل على مسح الوجه. حديث عمار، هل سيدنا عمار ما كانش لم يصله الدليل؟ لم يصله الدليل، يعني لم يعلم هذا الحديث؟ لم يعلم. أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال في هذا الموضع تحديدا. سيدنا عمار جاهل الأمر خلاص، فكان دائما يصلي. يعني لا ينبغي ولا يجوز في حق النبي أن يؤخر البيان عن وقت الحاجة. لما يعرف غلط ما يسكتش، وإلا صار شرعا. ترتيب فيها الوجه الأول ولا الوجه؟ بعد ما هتخلص نوافذ الوضوء تدخل على النجاسات وبعدين نتكلم عن ذلك. الحديث الذي يلي في حديث رقية الصحابة لرجل قد لدع بالفتح. حديث أخرجه البخاري عن أبي سعيد الخدري: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلوا حي إلى آخر الحديث. المهم أن سيد الحي قد لدع، فجاء الناس يسألون الصحابة بعد أن رفضوا أن يضيفوا: هل لكم من رقية؟ فخرج معه رجل ورقى الرجل بالفاتحة فمشوا، واشترط عليهم ثمنا للرقية فأعطاهم يا جماعة، أعطاهم 30 شهر، 30 معزة إلى حلم. واختلفوا هل نأكل هذه أو لا نأكل، وجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأقرهم على ذلك. إذا معنى ذلك إني هناك إفتاء، هناك من كان من الصحابة يفتي على عصر النبي، في غياب النبي كان النبي إذا علم وجد الفتوى خطأ كان يصحح، وأحيانا كانوا يتصدرون الفتوى في حضور النبي صلى الله عليه وسلم، زي ما حدث في اجتهاد سعد بن معاذ في بني قريظة عندما حوصر بنو قريظة ونزلوا على النبي صلى الله عليه وسلم ارتضوا حكم سعد الذي أمر بسبي النساء وقتل الرجال وسبي الزراعي وأطفال الصغيرين. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد حكمت بما حكم به الملك، قضيت بحكم الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الروايات قال: قضيت بحكم الله عز وجل.
الحقيقة المبحث ده وذكر فيه مجموعة كبيرة جدا من المسائل، ودي الحقيقة من الأمور المهمة. ودائما كان العلماء في كل عصر كانوا يدربون أهل العلم على الاجتهاد. وكان الشافعي قال له مسلم بن خالد الزنكي أمره بالكتاب وهو صغير ولكنه أبى. وهناك كثير من العلماء كان يقدم تلاميذه للإفتاء بإعادة الدرس إلى غيره، وكانوا ينكرون على بعضهم إن تعجل الإفتاء كما فعل أبو حنيفة مع أبي يوسف ثم جلس في المجلس للإفتاء أنكر عليه وأعطاه بعض المسائل التي جهلها وعرف أنه لم يصلح هذا المقام فعاد إلى مجلسه. فالإفتاء يا جماعة نخشى أن نبتعد عنه. الملائكة عندما سئلت وسألها ربنا عن الأشياء التي قد سماها وعلمها لآدم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. فدرس النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن تشري بقاع الأرض قال لا أدري. عشان كده كان لنا شيخ يقول العلم ثلاث: آية المحكمة، سنة جارية، لا أدري. فمن قالها حاز ثلث العلم أو ثلث الأجر. فنتقي الله من الفتوى يا جماعة، أن الفتوى مملكة، وإذا أفتى رجل رجلا في مسألة ترتب عليها خسارة مادية أو هلاك لعضو من أعضائه فإنما هو ضامن. يعني أنا لو جيت لواحد وسألته سؤال فأفتى لي فترتب على الإفتاء غرامة مالية، أو واحد من جماعة الدكاترة المجتهدين دول واحد جاء قال له ربطني ونعني أن يكون الشام بس وتوكل على الله فمات الرجل فإنه ضامن بموته لأنه مقدم. طبعا هو يعذر ولا يقام عليه حد، ولكن زي ما قلنا المسائل هي تنتقل لها. إن كنا من أهل الاجتهاد متشكرين وحاجة جميلة وصلت إلى درجة الاجتهاد، إنما إن لم تكن يبقى نصبر ونتعلم وندعو الله تعالى أن يوفقكم أن تكونوا من أهل الاجتهاد وأهل النظر. ودي الحقيقة اللي احنا محتاجينها هذه الأيام، أن يكون عندنا من أهل الاجتهاد ومن أهل النظر، خاصة في النوازل المتعلقة. يعني نزلت علينا نازلة الثورة، كانت الثورة والناس تخطب ولا تخطب. احنا طبعا ما خرجناش، ولكن احنا نزلنا نطلب في الشارع. دي نقطة خطيرة. احنا لم ندعو لثورة ولكن نزلت الناس. هل يتركوا في سلب الأموال وهتك الأعراض وسفك الدماء، ولا لا بد من يقول له أن هذه المحرمات اتق الله فيها؟ عشان كده غالب الناس ممن نزل إلا من جهدها خرج لله. يا جماعة نتق الله في الكليات الخمس، في الأعراض اتق الله في الأموال، اتق الله في الدماء. ونزل كثير من أهل العلم ويعني رتبوا مجموعة من الشباب لحماية الدور وحماية النساء وغير ذلك. ده كان دور غالب وقام بذلك، لم يشارك إلا بهذه الأدلة. فمثل هذه المسائل مثل المسائل المتعددة كثيرة أدت إلى انقسام الإخوة يا جماعة إلى مجموعات، بينما هي مسائل قد تكون مسائل خلافية تقبل الخلاف، ولكن بعض الناس جعلها مسائل لا تقبل الخلاف، وحدث في ذلك تدابر وإخراج البعض عن المنهجية وحاجات كده ملهاش لازمة. يعني الأولى أن يكون الدراسة وأن يكون هناك من يبحث هذه المسألة بحث جيد، فكان الأولى.
فدي نازلة من النزائل من النوازل التي نزلت وأدت إلى انقسام الأمة، ولو كان يعني لها من تصدى لها بالعلم والبحث وكان الأمر أفضل في هذه الصورة التي وصلنا إليها. طيب، اللي عنده سؤال أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.